محمد نايف كبهة من عرعرة، حاليا مفتال. إن أنا بشكل عام أنا مشكيف إن أنا بسيط، مش إنسان عنده طموح عالي أو بحبيس ضريم عالي. بشكل عام أنا بهمني فلسفة الحياة أكثر من الحياة، لأنه الإنسان إذا بعيش الحياة بدون فلسفة هو بعيش كالحيوان. فهم أسئلة هي بتنسأل إنه شو أنا بساوي هون؟ شو مقصدي في الحياة؟ وين رايح؟ شو بستنى فيي؟ هل في إله؟ فيش إله؟ في دين؟ فيش دين؟ أنا أعتقد إنه مثل ما قال برتنارد راسل في مقال مدح الكسل، إنه تقسيم الثروات أو تقسيم المادي غير عادل. يعني البشرية بتشتغل فوق طاقتها وفوق حاجتها، فالعالم مش بحاجة لكل هالمصانع اللي تشتغل 24 ساعة، والإنسان العامل البسيط مش ملحق آخر الشهر. من هاي المنظور أنا أؤمن في نظرية برنارد راسل، وإنه لازم يكون في عدالة اجتماعية لكل الناس، وهو هذا أهم شيء. يعني بالنهاية تقول لي مثلا إسرائيل، تقول لي فلسطين، تقول لي هذا، أنا كمواطن هذا مش لو مدبر إلي. أنا اللي بيحكي إلي شو أنا عايش، قديش معي مصاري، أنا بقدر أستمتع، بقدرش أستمتع، بقدر أخذ حريتي، في حرية، فيش حرية. هاي أهم أشياء موجودة في العالم.